السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو يوم رجعنا لكم فيديو جديد بفتح صندوق مايكروفون ECM-CS3 من شركة سوني. طبعا الميكروفون ستيريو يعني انه يلقط من جميع الاتجاهات، طوله متر. فراح نفتح وياكم ونجربه مع الفيديو هذا. فبسم الله. رابط الشراء راح احطه اسفل هذا الفيديو بالوصف. طبعا مو موجود بالدول العربية، فانا اشتريته من امازون. فهذا هو الميكروفون، هذه الكتيبات. نفتحها بسم الله. فهذا هو الميكروفون اذا كان واضح من سوني. راح نفك الشريط اللي حاطينه. فطوله تقريبا متر، يعني إلا متر. فهذه الميكروفون راح نجربه. راح وقف الفيديو ورد شغله، راح تسمعون الصوت من الميكروفون. فالآن الصوت اللي عم تسمعونه من الميكروفون ميكروفون سوني. فإذا عجبكم الفيديو اضغطوا على لايك واشتراك ليأتيكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.